فمحفل جميل جدا في نهاية السنه، هي ليلة النجوم. كنبغيو نشكروا شركة اكا بيجو على هذا الدعم اللي كتقدموا لهذه الجمعيات هذه ولهاد النساء ربات البيوت اللي استطاعوا من خلال الدعم ديال اكا بيجو انهم يحققوا العديد من الامنيات ديالهم ويفرضوا ذاتهم. فشكرا. هذا بالنسبة لي احتفال بالمراة المغربيه، المراة المغربية التي تثابر، ربة البيت واللي خدامه وجميع النساء. فتحيه خاصة وتقدير خاص للمراة المغربية العزيزة داخل الوطن وخارجه. فانتم تاج راسنا، فيكم منا وفيكم اختنا وفيكم بنتنا وفيكم مرتنا، فتبارك الله عليكم. وشكرا شكرا الاعلامي السي عبد اللطيف السكارجي على هذا الحفل البهيج. شكرا للصحافة اللي يعني واكبات هذا المحفل الجميل. فاكابيجو تبارك الله عليكم، والى السنة القادمة ان شاء الله.